السلام عليكم ورحمة الله. الإخوان، في هاد لا فيديو هادي غادي نخدم ليكزيرسيس 3 في الدوفوار بيان سور. بالنسبة لهاد ليكزيرسيس هذا هو سور لي ميغوار سفيريك بيان سور. l'exercice تيقول لينا on utilise un miroir sphérique convexe de rayon R est égal à 1,2. Alors la première question تقول لنا quelle est la valeur algébrique de son rayon. Bien sûr مني قالوا لنا هادي قالوا لنا convexe نقدروا نمثلوا هاد convexe هادي نقدروا نمثلوها. هنايا قال لي دو رايون بيان سور هاد لو رايون ما عرفتش واش على حساب هذا. بيان سور انا كندير لو سونس ديالي. لو سونس هو اللي غيحدد لي واش هاد ار واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. بيان سور بالنسبه لهاد الميغوار سفيريك مني غادي نمثلوها. لا فورم ديالها هو هذا. لا فورم غادي يكون هو هذا. فوالا لا فورم هو هذا ديالو. بيان سور اي واحد قلتي ليه عطيني لا فورم ديال الميغوار اللي هي الميغوار سفيري كونفكس خاصو ضروري يعطيك هاد الفورم هذا ضروري. بيان سور حنا دائما تنعتبروا في لوبتيك كنعتبروا هذا هو لو سونس. هذا هو لو سونس بوزيتيف كما كتشوفوا هذا هو لو سونس بوزيتيف. دو غوش فيغ لا droite. فوالا هي هادي خاص هنايا لا فاس لا فاس ريفليشيسونت تتكون لجهة لا غوش. فوالا هنايا لو سومي و بيان سور هنايا لو سونتر وهنايا بيان سور لاكس اوبتيك. هنايا باش كتميز هاد الميغوار باش كتميز من خلال التمثيل ديالها كتميز بان اس سي كي داير مع هاد لو سونس هذا بوزيتيف اس سي بوزيتيف. la valeur algébrique ديال الغايون bien sûr أنا الغايون R est égal à SC. Puisque SC est positif parce que on a toujours un miroir sphérique convexe et caractérisé par son rayon qui est positif. Voilà. Ici quelle est la valeur algébrique de son rayon. Le rayon غادي نقول هنايا on a un miroir كما كتشوفوا on a un miroir sphérique convexe SC positif. le rayon غادي يكون positif درت تماك plus 1,5 puisque هما عطاوني 1,2 متر. هنايا R la valeur algébrique هاد الرمز هذا كيعني لا فالور الجبريك هاد لا باغ اللي كتكون بيان سور بلس 1,2 متر. وبالنسبه لهذا لا كيستيون نيميرو 2. لا كيستيون نيميرو 2 تيقول لي هذا تيقول لي كيلي لا ديستانس فوكال دو ميروار. la distance focale du miroir bien sûr. la méthode باش نديمونطريوها كنخدموا على اساس la formule de conjugaison la relation de conjugaison ديال الميغوار سفيريك. كنخدموا bien sûr la relation de conjugaison كتقول لنا 1 sur s a plus 1 sur s a prime est égal 2 sur ic. voilà. و bien sûr هنايا كنخدموا بالنسبه لا ديمونستراسيون ديالها راه ساهله. فوالا هنايا كنخدموا بلا ديستونس فوكال. لا ديستونس فوكال هنايا باش لا ديستونس فوكال باغ ديفينيسيون بيان سور هي كنجبدوها من هاد لا غولاسيون اللي قلت لكم لا غولاسيون دو كونجيغيزون. وكنخدموا على اساس انه كنديروا هاد اس اف اس اف بلا فالور الجبريك كتساوي اس سي سور 2. توجور هاد لا غولاسيون هادي سي فري. تتقول لنا هاد اس سي سور 2. لا ديستونس فوكال دو ميروار غادي اس اف كتساوي اس سي سور 2. بيان سور اس سي ديجا حسبناه في هاد لا كيستيون هادي. اوتوماتيكمون كنغومبلاسيو بالنسبه لهادي غادي نتوصلوا لهذا. لا ديستونس فوكال دو ميروار هي اس اف est égal à ici sur 2. Bien sûr, هادي كنديمونطريوها à partir de la relation de conjugaison. est égal à 1,2. bien sûr déjà لقيتها هي هاد ici هي est égal à R. voilà ici est égal à R راه باينه. 1,2 divisé par 2 est égal à 0,6 mètres. بالنسبه la question numéro 3 تيقول لي quelle est la position de l'objet dans l'image est virtuelle droite et 2 fois plus petit que l'objet. مزيان بالنسبه لاول حاجه هنا كيقول لي ليماج اي فيرتويال دروات اي دو فوا. بالنسبه لهذه ديال دو فوا بلو بتي كو لوبجي هذه كتعاوننا باش نجبدوا لا غرونديسمون. لا غرونديسمون دابا نقدروا نكتبوا شحال كيساوي. هنا نقدروا نكتبوا غاما شحال كيساوي. ان دومي تيغال ان دومي غاما تيغال ان دومي. بيان سور بلس
حيت قال لي هنايا دغوات كون قال لي مثلا غونفيرسي او كون قال لي غونفيرسي غادي ندير موان ان دومي. فوالا فوالا مزيان. الوغ دونك هنايا غادي نكتبو غاما شحال كيساوي دونك ايتيغال بلس ان دومي، وبيان سور شحال كيساوي غاما باغ ديفينيسيون دابري لو كور ايتيغال ا بريم بي بريم دي بيان سور لا فالور الجبريك ديفيزي باغ ا بي بيان سور لا فالور الجبريك. وبيان سور شفنا انه ليغاليتي ديالهم كاملين كاين عاوتاني ايكال موان اس ا بريم ديفيزي باغ اس ا، دونك هادشي كامل كيساوي غاما. فوالا دونك غاما ايتيغال ا بريم بي بريم ديفيزي باغ ا بي ايتيغال اوسي موان اس ا بريم ديفيزي باغ اس ا بيان سور لا فالور الجبريك. ا بريم بيان سور هي ليماج ديال ا. بيان سور هادي كاينه في الكور يعني في هذا شفناها في الكور. الوغ دونك دابا خاصني نحدد لا بوزيسيون دو لوبجي. بيان سور شنو هي لا بوزيسيون دو لوبجي؟ اشنو اللي كيحدد ليا لوبجي؟ هو اس ا. دونك بيان سور عندي في لا فورمول دو كونجيغيزون، ولكن هنايا دونك نقدر نخدمو بهادي حيت هنايا ما عرفتش شي معلومه على هذا على لوبجي في لا بوزيسيون ديال لوبجي. دونك هنايا قال لي باردون ما عرفتش شي حاجه على البوزيسيون ديال ليماج، دونك ما عنديش الحق نخدم بهذا بلا فورمول دو كونجيغيزون، دونك نقدر نخدم غير بهادي نخدم بهذا. دونك غادي نخدمو دونك غاما هنايا دونك غادي نخدمو كوم سويفون. دونك هنايا عندي غاما ايتيغال بلس ان دومي ايتيغال ا بريم بي بريم ديفيزي باغ ا بي ايتيغال موان اس ا بريم ديفيزي باغ اس ا. الوغ هنايا عاوتاني دونك ايغال موان اس اف ديفيزي باغ اف ا. هادو كاملين ديجا كاينين في الكور هادو، دونك بلا ما تحتاجو تكتبوهم. دونك هنا اللي مهم هنايا هو هادي نكتبو هاد ان دومي ايتيغال هادي موان اس اف سور اف ا. علاش بالضبط اعتميت بهاد ليغاليتي؟ علاش اعتميت بغاما ايتيغال؟ حيت دابا كل حاجه وفوقيتها ديالها يعني في هذا يعني في لو طون اللي تنكونوا فيه محتاجين ليه. الوغ فوالا دونك موان اس اف ديفيزي باغ اف ا. هنايا علاش؟ هنايا بيان سور اس اف دونك ديجا عندي اس اف معروفه، وعندي دونك هنا اف اس. دونك هنا درت بحال هذا، درت لا غولاسيون دوشال باغ اس، دونك دخلت اس دونك درت اف اس بلس اس ا. دونك هنا درت لا غولاسيون يعني دخلت يعني درت لا غولاسيون دوشال باغ اس باغ لو سومي. فوالا الوغ بالنسبه لاف اس و اس اف راه هادو مقلوبين، يعني الا عرفت لا فالور ديال هادي اوتوماتيكمون عرفت هذا، وبيان سور هذا راه ديجا عرفتو دونك اوتوماتيكمون نقدر نحسبو. فوالا دونك دابا جو بونس ان هادشي راه مزيان يعني. دونك كاما كنخدمو علاش خدمت بهادي؟ حيت هي اش فيها هاد اس ا. قدرت انه الى انتيغريت هنا باردون الى دخلت هنايا اس هنايا دونك كتولي عندي اف اس بلس اس ا ياك. الوغ اوتوماتيكمون تتولي عندي هنايا تندير عادي لاصوم عادي. فوالا ما كاين حتى مشكل. بيان الوغ هنايا دونك هنا بيان سور هاد لو موان اتونسيون بيان سور هاد ليغاليتي هادو يعني ضروري، يعني بحال الا قلتي حاجه ديال يا اما تحفظها يا اما تعرف كيفاش يعني تقدر تخرجها. فوالا حيت يعني هاد لو موان راه كاينه دابخي لو كور ما كاينش يعني فين يمكن حتى مشكل. الوغ بيان سور هنايا اس اف دونك اشنو درت هنايا؟ درت هاد ان دومي هادي. فوالا دونك هاد ان دومي هادي ايتيغال بيان سور هنايا درت موان اس اف ياك ديفيزي باغ اف اس بلس هادي. الوغ بالنسبه لاس اف ديجا عرفتها هي هادي اس اف دونك ايتيغال 0.6 دونك غادي نرومبلاسي ها هي. بيان سور هاد لو موان كتبقى، هاد لو موان هادي كتبقى ها هي. فوالا دونك وهنايا اف اس شحال كيساوي مقارنه مع هادي؟ دونك هادي بويسكو ايتيغال 0.6 دونك هادي غتساوي موان 0.6 حيت اس اف ايتيغال موان اف اس. فوالا وهنايا بيان سور اس ا دونك اس ا كنخليها هي اللي كنقلب عليها حيت هي اللي هي اللي لا بوزيسيون ديال لوبجي اللي هي اس ا ها هي. دونك كنقلب عليها من هاد ليغاليتي بيان سور كتضربوا هادي في هادي وتقسموا وغتخرج لكم اس ا ايتيغال موان 0.6 متر. دونك بويسكو هادي انفيريور ا 0 حيت هو شنو طلب ليا؟ قال لي كيلي لا ناتور دو لوبجي، كيلي لا ناتور دو لوبجي. فوالا دونك بويسكو قال لي هاديك كاين لا ناتور دو لوبجي خاصني نحدد ليه لا ناتور دو لوبجي. انا عندي اس ا انفيريور ا 0. الوغ ملي كتكون عندي اس ا انفيريور ا 0 اوتوماتيكمون لوبجي راه غير. كيفاش لوبجي غيال؟ دونك اس ا عندي اس ا كي دايره هنايا. الوغ اس ا عندي دونك عندي اس ا هنايا نيجاتيف. دونك بويسكو اس ا نيجاتيف الوغ ا غادي تجي لهنايا. الوغ اس ا دونك فين جا هادي؟ في لا بارتي ديال يعني لي زوبجي ريال. بيان سور لوبجي ملي كيجي هنايا وتتكون هاد اس ا يعني نيجاتيف بيان سور هذا هو لو سونس بوزيتيف. ملي كتكون هاد اس ا نيجاتيف الوغ اوتوماتيكمون تيكون عندنا اش؟ تيكون عندنا يعني لوبجي تيكون ريال.
وبيان سور العكس إلا كانت اس ا يعني بوزيتيف غادي يكون لوبجي فيرتويال، غادي نشوفوها في الحالة الأخرى. فوالا مزيان. الوغ دابا غادي ندوزو لهادي، قال لي اون كونسيدير ان ميغوار sphérique concave de rayon R est égal à 1,2 m. Alors, la première question, tu as quelle est la valeur algébrique de son rayon. La même chose. هنا la valeur algébrique وهذه راه سهلة، دونك تيبغي غير يعني تكون عارف واش يعني هنايا غير بحال قلتي لي كاركتيرستيك ديال كان ابليكيو لي كاركتيرستيك ديال الميغوار سفيريك. هنا قال لي كونكاف، دونك هنا كان قال لي كونفكس، هادي دابا قال لي كونكاف. الو خاصني نعرف كيفاش نمثل هادي. دونك الوغ بالنسبه للتمثيل ما خاصش حتى شي واحد يكون عنده مشكل في التمثيل ديالها. ميغوار سفيري كونكاف، بيان سور هادي هي التمثيل ديالها. الوغ هي هادي دونك كيجي هذا هو لو سونس بيان سور بوزيتيف، هو اللي درت بالسهم هنايا. هنايا لو سونتر، وهنايا بيان سور لو سومي. فوالا لو سونتر لو سومي. دونك فوالا هنايا تيقول لي كي لا فالور الجبريك. دونك لا فالور الجبريك من خلال هاد التمثيل هذا، دونك اس سي كي داير هنايا، دونك اس سي كي داير مع هاد لوسونس هذا، دونك متعكس، دونك اس سي نيجاتيف. الوغ هادشي اللي درت هنايا، دونك اس سي هادي الاولانيه، اس سي هادي اس سي نيجاتيف. الوغ اوتوماتيكمون ار غادي ناخد فيه، غادي ندير ليه لو موان، يعني غادي نشد ديك لا فالور اللي عطاوني هما وغادي ندير ليها الموان. فوالا. الوغ هذه هي لا فالور الجبريك ديال الغايون. في لا دوزيام كيستيون تيقول لي كيلي لا ديستونس فوكال دو ميغوار. لا ميم شوز كندير بالنسبه لا ديستونس فوكال، كنحددها بديك الطريقه اللي قلت لكم، اللي هي اس اف ايكال اس سي سور 2. وبيان سور اس سي ديجا حددتها عاوتاني في هاد لا كيستيون هادي، اوتوماتيكمون غادي رومبلاسي، غادي نلقى اس اف ايكال اس سي سور 2 ايكال موان 0.6 متر. الوغ ما كاين حتى مشكل في هذا. هي هادي دونك اس اف ايكال اس سي سور 2 est égal à moins 0,6 mètres. Donc, quand on place هذه relation démonstration d'après d'après la relation de يعني la relation de conjugaison ديال الميغوار sphérique. Voilà. Alors, بالنسبة la question 3 تيقول لي quelle est la position de l'objet dont l'image est réelle. Alors, l'image تيقول لي l'image d'abord réelle. Droite est deux fois plus petit que l'objet. Alors بالنسبة لهذه ديال deux fois plus, donc droite غادي تعطي ليا بلس، يعني غاما تيغال بلس شي حاجة. دونك وديك الحاجة هي اش دو فوا بلو بتي كو لوبجي. الوغ دو فوا بلو بتي كو لوبجي يعني ان، يعني قال لي هنايا دون ليماج اي بلو بتي، يعني هاد ليماج هاديك ليماج صغيرة، يعني غادي يكون عندي هداك لو غرونديسمون. دونك غير تسمعوا هادي بلو بتي غادي يكون عندي داك لو غرونديسمون انفيريور ا 1 اوتوماتيكمون، يعني غادي تكتب على شكل 1 سور شي حاجه. دونك هنا قال لي دو فوا بلو بتي، يعني ان دومي، يعني ان ديفيزي بار دو. فوالا بلو بتي. وهنا قال لي كيلي هادي. دونك مزيان. غادي عاوتاني نخدم بلا ميم شوز، يعني نفس الطريقه اللي درت هنايا، خدمت باش خدمت بهاد لا غولاسيون. هاد لا غولاسيون راه ضروري il faut apprendre bien sûr. خاص ضروري تعقل على هادي. دونك ضروري هادي موان اس اف ديفيزي باغ اف ا، ضروري هادي. دونك عاوتاني لا ميم شوز كان انتيغري اس، دونك كندخل اس هنايا، كندخل اس، دونك كتولي عندي اف اس بلس اس ا. لا ميم شوز دونك هنايا ها هي، دونك موان اس اف ديفيزي باغ اف اس بلس اس ا. لا ميم شوز هادي اس اف ديجا حددتها هنايا، ها هي اس اف. وبيان سور دونك اس اف اف اس اوتوماتيكمون راه غادي تساوي ليا 0.6. ها هي دونك هاني رومبلاسيتها، وهادي بيان سور هادي كتساوي ليا موان مع هاد الموان ديال العلاقه، حيت هادي ديال العلاقه هادي، دونك كتعطيني بلس، دونك 0.6 ديفيزي باغ 0.6 بلس اس ا. فوالا دونك إتيكال ان دومي. دونك هنايا اس ا إتيكال 0.6. دابخي لو كالكول كتجبدو هادي من هنايا، كديرو هادي تديرو ان دومي إتيكال 0.6 ديفيزي باغ 0.6 بلس اس ا، كتجبدو هنايا اس اي تيكال 0.6 متر، دونك اللي هي بوزيتيف اوتوماتيكمون كتعطيك اوبجي فيرتويال، العكس ديال هادي اللي كاينه هنايا. الوغ العكس ديال هادي، دونك هنا لقينا اوبجي اللي هو غيال، حيت لقينا اس ا اللي دونك عندها نيجاتيف، هنا لقينا اس ا بوزيتيف، دونك اوبجي فيرتويال. الوغ هادشي اللي كاين tout dans cet exercice. J'espère qu'il est bien compris. Bien sûr هنايا دونك هنايا شي حاجه اللي بسيطه، ما فيهش مشكل، يعني حاجه ديال لابليكاسيون ديريكت، ما كاين حتى مشكل. الوغ جيسبر انه يكون واضح، وبالتوفيق.